حسيت باللي تحقرت avant؟ Bien sûr, bien sûr. شوف، انا ما نقولش تحقرت انا، parce que خلاص الحمد لله juste كيما يقولوا sauvit من الحقره تاعهم. الحمد لله، نشكر كاع الناس اللي وقفت معايا، malgré que حبوا يوسخوني بزاف، توشاوني بزاف شغل في حياتي الشخصيه، voyou ما voyou. الحمد لله، انا المهم كي لعبت في l'équipe nationale شمخت التريكو تاعي. ان شاء الله الشعب يكون راضي عليا و l'entraîneur تاعي وال président de la fédération يكونوا راضيين عليا. نشكر كل واحد امن فيا لو كان 1%. ما على باليش نهضر، ما عنديش les mots باش نهضرهم كامل، وكان نبقى نهضر ما نكملش. Mais شوف، plus important دوكا ما يزيدوش يتحقروا des joueurs. لازم الجزائر dorénavant. حنا ما باليش، انا دوك في عمري 29، ما عرفتش نزيد نلعب 10 ولا واحد اخرى، ما باليش، هذا مكتوب ربي. الناس اللي جاية il faut نحافظوا على les joueurs، ما نبقاوش نقولوا voyou ما voyou. Même واحد يغلط لازم نسامحوه. هاي ليك الاخر، l'exemple تاع يوسف. يوسف ما باليش انا، يوسف normalement يبقى exemple للناس كامل. Bon، غلط، كان صغير غلط، ما لازمش نذبحوه. الحمد لله، ربي كما قلت لك، ربي يبين الاسباب ويدير الاسباب ويدير كلش. جا entraîneur وجا président fédération، ما يظلموش، كل واحد دا la chance تاعو. كنا فاميليا وحده، ما باليش depuis 2 mois وحنايا stage، jamais joueur ضارب مع joueur، jamais صرا manque respect. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا رب.